حنايا البرنامج ديالنا في الدار البيضاء اللي كما كتعرفوا كنعملوا الجماع، وخصنا ضروري نعملوا هذه الساحه لان ساحه محمد الخامس معروفه من وقت ديال عهد محمد الخامس. والنقطه ديال الحمام انا بالنسبه لي اللي خصهم يبقاو الحمام، و ميم طون اون بليس راه ديجا هذه الساحه كانت في جهه اخرى وبدلوها. ولكن الحاجه المهمه اللي باغي نشير خص لوطروتيا، يعني خص تلقى يبقاو الحمام ولكن ينقيو، لان الصراحه الدنيا مسخه، ولكن اذا نقوها يكون كلشي مزيان. تحيدوا الحمام الساحه تبقى عندنا واحد القيمه، ولكن ماشي القيمه شحال هذه بالنسبه يعني حيت كاين بزاف د الناس هنا كيجيو على الحمام، كيعرفوا التاريخ د الساحه، كيعرفوا هذا واحد النقطه مهمه. ولكن بالنسبه لي الحمام خصهم يبقاو، لان خصهم يبقاو، ولكن خص لوطروتي خص تنقى، لان نقدروا يساليو في الليل ينقيوها. 32 عام 32 عام انا هنا، ما فهمناش شنو السبب. والمكان الوحيد المنفس هنا ديال الناس. كاين شي ضرر عليكم؟ كاين ضرر بزاف مضرورين، حيت حنا التصوير تنقص. حاليا باقيين تنخدموها مع الحمام، الدراري بحال هكا الانسان تيجيب وليداتو تدير ديك التصويره جوج ثلاثه تيجيب الله مصيريف. هما اللي حيدوا الحمام مع من غادي مع التصوير راه مات. اليوم شنو كتطلبوا؟ واش دوا معاكم شي حد؟ ما جا عندنا حتى شي حد، ما تواصل معنا حتى حد. هاد الناس الله يهديهم. وهاد الحمام راه سيدنا الله يرحمه اللي سميتو اللي جابوا هنا النافوره الاولى، جاب 3 الصنادق، واحد ليه واحد ليه واحد ليه. اليوم شنو كتطلبوا؟ تطلبوا يبقاو بحال دابا انا كاينين عدد مني، واش باقي عندنا باش غنمشيو نخدموا ولا غنمشيو؟ ما كاينش، نظرا للسن ديالنا. عمر كنا باقيين صغار ماشي مشكل. حنا بعدا كيفاش تيجيب الله مصيريف تنتمو غاديين. هما قال لك غيحيدوا الحمام غير على قبل الوسخ زعما ولا شي؟ هما فكروا الوسخ، ما فكروش فينا حنايا. حنا راه باقي شنو راه كاين هنا كل واحد هاز عائله، راه يبحثوا يسولوا. ما كاينش ما كان واحد اللي تنصوروا فيه طرف الخبز هو هنا. من هو الدرا وداو 5 الشباك اليوم، 5 الشبكات اللي داو الحمام. شحال عاود تخدم هنا؟ انا 40 عام وانا هنا. هذا هو المصدر الرسمي، هذا هو المصدر الرسمي. هذا هو المصدر الرسمي. واليوم غادي يحيدوا لكم هذا الحمام؟ ولا حيدوا الحمام، راه الحمام ماشي، راه الحمام راه كيجوا ليه الناس من دول اخرين وكيجوا يتصوروا معاه الحمام ما يمكنش يحيد. تقدروا لنا على القرار اللي داروا؟ ما فهمنا والو، ما فهمنا حتى حاجه. كيجيبوا طوموبيل مع الصباح كيعمروا بالحمام وكيمشيو. علموكم نتوما؟ ما علمونا ما والو، دايرين البلايك راه دايرين ممنوع تعطي الدراهم، ممنوع ما توكلوش. الحمام راه كيجيبوا ليه الناس خايش ديال باش كياكل. اليوم شنو كتطلبوا؟ كنطلبوا يخلوا الحمام ما يجدوهولاش. الحمام راه جابوا الحسن الثاني في الثمانينات. ما قالوا لكم حتى حال نتوما المصير ديالكم؟ حنا ما قالوا لنا حتى شي حاجه. الحمام قال لك خاصو يحيد، كيوسخ الدنيا كيدير وسخ. راه شو يقلبوا على حوايج اخرى اللي كيوسخوا الدنيا. الحمام راه ما كيوسخ.